السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ معكم قناه سعديه متين. ان شاء الله تكون بصحه جيده ان شاء الله. نحضر لكم واحد ليكيش مالحين ديال الدجاج. نعطيكم مقادير ديال العجينه. هنا 125 غرام ديال الزبده، هنا 3 ديال المعالق ديال الماء، هنا بيضه، هنا نص معلقه صغيره ديال الملحه، ونص معلقه صغيره ديال الابزار، غير نص. وهنا 300 غرام ديال فورس. احنا غنديرو نعجنو العجينه ديال الكيش ديال الزبده، ونديرو معاها جات مليحه وبزار، نخلطوهم، نزيدو بيضه، الكيش كيجيو زوينين بالدجاج مالحين. من بعد غنوريكم لاباغاي ديالها، ديك الحشوه. الماء، نخلطو مزيان الزبده والماء والبيض. نديرو 300 غرام ديال الدقيق، غنديروهم فرديين، اللي مبغاش يديرهم فرديين بلاش، كل واحد يدير اللي عجبو. نخلطو هاد العجينه كامله، كتخلط لينا الدقيق، نبقاو هكا تنخلطو العجينه كامله، نجمعوها. العجينه هي خلطتها جمعتها، دابا نقرصوها. بسم الله، نخليوها شويه غليظه، مترقوهاش بزاف. غنقطعوهم، غديروهم بحال هكا. بغيتو ديرو فرديين ديروهم، بغيتو ديروه في مول واحد ديروها. سرحوا العجينه هنايا كامله، ومن بعد ديروا فيها الحشوه. ناخذوا هذا، انا بغيت نديرهم فرديين، كيعجبوني صغار بحال هكا. قادوهم مزيان على المول، مابقاش تثقبوهم باش ما يتنفخوش. الا ما ثقبتوهمش غديروا فيهم الحمص ولا اللوبيا، تقلوهم وتدخلوهم في الفران يطيبوا باش ما يتنفخوش ليكم. ما درتوش ليهم الحمص واللوبيا غتثقبوهم بالفرشيط. بحال هكايا كادو على المول.
قادوهم مزيان يبقاو شادين الفورمه ديالهم. جربوهم راه زوينين، ديروهم لوليداتكم ولاد الصغار تكون هكا. قادوهم بحال هكا صافي، نبقى ندورو هكا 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 وندخلهم الفران يطيبوا. نديرو حرارة 160 ديك 25 دقيقة، دغيا يطيبوا لكم. عاد من بعد نخرجوهم، غادي نعمروهم بالحشوه، عاد ندخلهم الفران عاوتاني. نبقاو هكا حتى نساليو. غندخلهم دابا الفران يطيبوا، وغادي نوريكم الحشوه. نطيبوا دابا الحشوه بالدجاج. اللي دايره هنايا اللي دايره هنا غادي تسرح العجينه كلها على المول ودخلوها الفران طيب. ملي طيب تخرجوها وتقبوها كامله باش ما تنفخش. ملي تخرجوها من الفران غادي ديروا فيها الحشوه وعاد ترجعوها ثاني للفران طيب. انا نقدم لكم دابا الحشوه ولا باراي ديالها. هنا بصله وحده مقطعه، هنا فلفله صفراء مقطعه صغيره، هنا فلفله وحده ديال الحمراء، هنا فلفله خضراء حتى هي مقطعه طريفات صغار. هذا الفرماج للتزيين، فرماج الاحمر محكوك. هنا خميره وحده ديال الحلوه ديال 7 غرام. هنا معلقه كبيره ديال مايزينا. هنا 2 بيضات. هنا 2 فرماجات. هنا دانون طبيعي مسوس. وهنا نص معلقه صغيره ديال سكونجبير، نص معلقه صغيره ديال الثومه غبره، نص معلقه صغيره ديال الملحه، ونص معلقه صغيره ديال البزار. وهنا 100 غرام ديال الزيتون مقطع. هذا هنا المعدنوس. وهذا الدجاج ديال الصدر. هنا عندي 400 غرام. واللي عندكم في البيت ديروه. عندك 2 طروفه ديال الدجاج ديال الصدر، قطعوهم على الجهد اللي قدرتوا عليه نتوما. هادو هنا الحشوه انا باش نطيبوها نوريكم كيفاش نطيب. وهذه لاباراي بوحدها. حنا غنديروا البصله نشحروها، ندير شويه ديال الزيت، هاد 2 معالق تاع الزيت هكا. نشحر مزيان. غادي تشحر مزيان البصله، وغادي نزيدو الفلفلات الصفراء والخضراء والحمراء، وعاد نتبعوها الدجاج، المعدنوس، الزيتون. نبقى هكذا تشحر لنا شويه. هذه حنا شحرنا شويه البصله. غنديرو
الفلافل، نشحرو مزيان. غنديرو معلقه ديال الثومه غبره، الا ما عندكمش ديروا الثومه الاخرى العاديه، شويه هنا ديال الزهر، كنجبير، هنا الملحه، ما تكثرش فيها الملحه حيت غيكون فيها الفرماج. نشحرو حتى وكان يطيب. نبقاوها حتى تنساويو حتى حنا شحرنا الفلفلات هاد شويه. غنزيدو الدجاج قطع طريفات صغار، غنزيدو نخلطهم بالبيض، غنزيدو المعدنوس، شويه معدنوس وقزبر، غنحط كلشي ملي طيبتاش غنديرو الزيتون، وهكا حتى كنطيب الدجاج. حنا غنديرو دانون مسوس، هادي لاباراي ملي كتكون مع الحشوه ديال الكيش واللي كيش غنتبلو معاهم 2 بيضات، نخلطوهم مزيان دانون والبيض، نخلطو مزيان هكا. نزيدو الثومه اللي شاطينو قبيله على الحشوه، غتزيدو شويه تاع الثومه، غتزيدو البزار، غتزيدو هاد الاسكونجبير، شويه ديال المليحه شويه، راس معلقه صغيره، راس معلقه كلشي. نخلطو هادو، نزيدو مايزينا معلقه كبيره، الحشوه هذه كتجي بنينه بنينه بزاف. غنديرو فرماجات، بغيت ديروهم لي كيشاطه، بغيت ديروهم كتار، غدوبلو المقادير، غدوبلو الحشوه، غدوبلو كلشي. كلشي ندير لهم خماره،
الحلوة 7 غرام. نخلطهم مزيان. نخلطهم مزيان البيض، الفرماج. هنا الحشوة هي طابت وزدنا عليها الزيتون مقطع. نخلطو كلشي. إلا درتو الحشوة كثيرة ولا شي حاجة درتوها كثيرة الحشوة وجوج بيضات ما قدوكمش، غديروا داك نص كاس ديال الحليب بزاف. معدنوس. الخليط هو هذا كيكون هو هذا. ديروا هاد العبار اللي عطيتكم راه غيجيكم مخير وكذا كتجي زوينه. صافي دابا غنخرجوا اللي كيشمل. انا خرجتهم من الفران طابوا. درت لهم غير نص طيبه، ما طيبتهمش بزاف حيت مازال غاديين يدخلوا الفران. ها هما خرج ليا 18 وحده. اللي بغى يذوب المقادير يذوب لهم. ها هي الحشوه خلطتها. غادي نعمروا دابا، تعمروهم بحال هكا هكايا. ويكون الفران سخون، يبقى سخون الفران وغتردوهم تخشيوهم. اللي عنده الغاز غادي ديروا تحطوهم من التحت حتى يتنفخوا. واللي عنده ديال الفران ديال الضو راه غتشعلوا عليهم من الفوق. تخليهم في ليمول ديالهم باش يبقاو شادين الفورمه ديالهم. دابا انا كملت معمرتهم. انا غندير الفرماج الاحمر. نعمرهم بالفرماج من الفوق وندخلهم الفران. نديرهم من التحت حتى يطيبوا ويتحمروا ونطلعوهم شويه الفوق. هكا نكملوهم حتى نساليو ندخلهم الفران. ملي يطيبوا يتحمروا لكم من الفوق عاودوا طلعوهم فوق باش يتحمروا لكم شويه ثاني من التحت. انا خرجت لي كيش من الفران هما طابوا. الا عجبوكم جربوهم وبصحتكم، ومعكم قناه سعديه متين.